سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وصحتكم على خير. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا كامل كامل وانتم في احسن الاحوال يا رب. اول حاجة صلوا وسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ثاني حاجة نرحب كامل الاعضاء الجدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني، القناة قناتكم والدار داركم وانا ضيفه عندكم. اذا عجبك الفيديو عبزي على ديك ال j'aime وخلي التعليق المحفز والحلو كيما انت بعد. واذا حبيبتي ماكيش مشتركة نقول لك راكي تراطي، اشتركي وفعلي الجرس باش يلحقك كامل جديدي وما تراطي حتى حاجة. شوفوا البنات، اليوم جيتكم بروتين بزاف هايل. كنت درت تنظيف عميق كامل للكوزينه وحبيت نشارك معكم مشترياتي للدار الجديدة. وبين ما انا ننظف كي البنات مسحت ال frigidaire bien، لقيت الكاطو تاع النجاح تاع وليدي الله يبارك، كنت درته قبل العيد الكبير بسمانه. وشوفوا الله يبارك قعد على حاله. دوك نوريكم يا البنات باش تعرفوا الله يبارك، يعني اي حاجة نحطها معاكم. هنا نروحوا تشوفوا المشتريات. شوفوا البنات، جيت نفرز الكوزينة ونمسحها لقيت الكارثة، كوارث كوارثه. وانا نقول البنات باردين راهم يروحوا، هذا وين فهمت. شوفوا البنات، وكاين حوايج والله غير شريتهم ونسيتهم. شوفوا كيما هذا service شريته العام اللي فات على اساس ناكلو فيه في رمضان وكامل. من بعد شوفوا حبيباتي ما حطيتش فيه كامل، حطيت فيه واحد اخر وهذا نسيته. شوفوا هذا ثاني كيف même هذو البنات شريتهم قلت لكم ونسيتهم، على اساس نحط فيهم البوراك، نحط فيهم الفريز، نحط فيهم هكذا dessert، اما يحطوا فيهم هكذا للسهرات وكامل. زعما ما مش مديرينهم غير للبوراك البنات والفريت، فهمتوا عليا؟ نسيتهم كالعادة، هاني لقيتهم من لهنا مخبيين في الحفظ والصون ومع ال prix تاعهم 25 للوحدة normalement. ايه وال service هذا كيما قلت لكم البنات شريتو. شوفوا البنات نقيتو حبه عند حبه، ماهوش service، انما قلت لكم يا ديما نقول لكم تقدروا تشريو حبه عند حبه هكذا ويجيكم يهبلوا يهبلوا. وانا عجبني اللون تاعو parce que هو البنات تاع تونس. شوفوا يهبل يهبل. واش رايكم؟ ال prix في ذيك الوقت شريوه بدراهمنا 500 الف البنات، وعجبني بزاف. شوف يهبل يهبل. ها شوف، قولوا لي رايكم، اعطيوني رايكم. ما كتبوش ربي والله ما كلينا فيه، mais ان شاء الله دوك ناكلوا فيه في الدار الجديدة ان شاء الله يا رب العالمين. واعطيوني رايكم، واش رايكم؟ قولوا لي رايكم البنات، انا نحتاج رايكم كامل كامل في التعليقات. اتالي الكوكيطات البنات ما نحكيش، روحوا تشوفوا. شوفوا البنات هذه الكوكوطه الاولى، شوفوا عندي normalement زوج كبار كبار بزاف تاع 30 لتر ولا كبار كبار تاع العراس، وعندي البنات زوج صغار اللي نخدم فيهم، وحده تاع جده ربي يرحمها وحده تاع الام تاعي، بصح اللون تاعهم ماهوش عاجبني بكل صراحة. زدت شريت هذه normalement خلصتها 350. شوفوا البنات ها هي شريتها، مازلت ما ركبتهاش والله ما ركبتها، بصح يعجبني اللون تاعها كي يكون هكذا. انا نقلق من الكوكوطه كي يكون اللون تاعها شامت، فهمتوا؟ هاي واه شريت هذه، ها هي قدامكم راكم تشوفوا فيها. بزاف قالوا لي علاه تشري فيها ودير الحس ومنا، كون شريتي وحده من هذوك اللي ما يديروش الحس ارباح وارباح، وراكم رايحين تشوفوا. شوفوا شريت هذه بوماكس normalement شريتها ب1.5 مليون البنات، هذه شريتها ب1.5 مليون، شريتها في رمضان العام اللي فات. mais للامانة ما عرفتش نطيب بها ومانيش عارفه لحد الساعة نطيب بها. شوفوا البنات عاودت رديتها كيما راهي في كرتونها، اصبروا تشوفوا. شوفوا لي البنات كيما راكم تشوفوا فيها، هي على عينيكم ساعة تاعها والله ما على بالي من راهي، l'essentiel مغبره شوية. قولوا لي البنات كيفاش ندير لها هذه وكيفاش نطيب فيها، ما عرفت لهاش كامل كامل. شوفوا البنات هي ما تسفرش نهائيا، ما فهمتش انا ندور من ولا واش ندير، ما فهمت والو. درت فيها الحمص mais شوفوا البنات خرج لي كيما راه، شفتوا والله غير كيما راه. ها هي شوفوا البنات المغطى تاعها ثقيل بزاف، même هي ثقيلة ثقيلة ثقيلة. قلت لكم شريتها ب1.5 مليون البنات، والله ما عرفت نطيب فيها. قالوا لي اقلبيها للراجل اللي شريتي عليه، قلبتها له قلت له كذا، قال لي والله ما نعرف لهم انا. فهمتوا البنات اللي تعرف لها ولا وعندها هذه la marque بوماكس تقول لي برك البنات كيفاش راهي تخدم بها. هنا تقعد هذه تسافر normal، يعني تقعد تنسف ماشي تسافر دير برك، هذا مكان. بصح ما على باليش كيفاش نمشيها. يعني قولوا لي البنات، هي ندور نولي لهذه. انا نقول لكم ما زادوا حطوا كوكوطه ثاني البنات، حطوها دارت حاله منا والناس تشري فيها وعجبتني انا شريتها البنات. ها هذه ما على باليش مازالت ما سيتهاش، بني بزاف هضروا عليها وقال لك هايلة. شوفوا انا شريت الكبيرة ها هي، شريتها 350. استناو نطيحها في المعني. ها هي كيفاش تغلق المغطى تاعها، ها هو هكذا البنات، وتتسكر عادي جدا. تلضي عليها من تعبتي تهبطي لها هذم. ها قالوا طيب فورة، بصح انا ما جربتهاش. قولوا لي اللي جربتوها نتوما، قولوا لي واش رايكم. شريت هذا ال bol البنات، اني بعثته لهي parce que نجي نبان فيه. شريته normalement 65,000، مازال ما خدمتش فيه كامل. ها هو قدامكم كما راكم تشوفوا. هذه باينة البنات، هذه normalement وريتها لكم. هذه شريتها 550 وما كانش والله ما ساعدني فيها، قال لي منا غالية وكامل. la marque تاعها واش من la marque؟ صبروا نشوفوا لكم. ستار البنات، ها ستار البنات، بزاف هايلة وعجبتني، وان شاء الله راح نلحق لها البرمة تاعها. البرمة تاعها دير 8 وهي هايلة البنات، top. هادو لقيت الام تاعي شريتهم للدار جديدة، قالت لك voilà دوكا كي نديرو دار جديدة نرميو القدم تاعنا، الماعن القدم تاعنا كامل، ونوليو نشربوا فيه هذو، parce que هي طيب الحليب والقهوة طيبهم بكري، الله يبارك، نوض على 3 وكامل، ديرهم لنا لهنا في les thermos وتخليهم البنات باش يقعدوا سخونين حتى نوضوا حنايا. شوفوا normalement هذه للقهوة وهذه للحليب، بصح انا نقولها ما ديري هذه للحليب، للقهوة وهذه للحليب، parce que خاوتي قهوجيه ماهمش حليبجيه. المهم شوفوا ال bouilloire تاعي هذا لقيتو كيما راه، جبتو غا في رمضان، شريتو ثاني 250، مازال كيما راه ها هو. وشوفوا الحاجة اللي مليحة فيا البنات، اني نخبي في الكراطنه. تما كي جيت نفرز البنات لقيت هذو الماعن، هيا قلت لكم نجيب لهم كارطونه ونلمهم فيهم. قولوا لي البنات نتوما ثاني تشريو الماعن بزاف ولا غير انا راني نشري ونعاود، نشري ونعاود، واللي تعجبني نعاود نشريها. كيما الكوكوطات، شوفوا الله يبارك، عندي هذه وعندي هذه وعندي الاخرى، ها براحي، شوفوا ها براحي هذيك الاخرى، وعندي اخرين تاع الام تاعي. قلت لكم عندي واحد الخمسة ولا مهم 5 تاع الام، وهذو راهم زعما تاعي انا. شوفوا لي لهنا قاعدة نفرز واش لقيت. شوف زعما اليوم حطيت البلاكار كاملة نشوف الماعن تاعي، لقيت هذه شريتها في عيد ميلاد وليدي العام اللي فات. شوف اني نخمم البنات باش نشري له العام هذا، والله غير تلفت لي، وهو يموت على الدبابة ومنا ما نقري في عمره 11 عام، بصح يموت على الدبابة. اني متخيله روحي نشري له دب كبير وما نعرف. قولوا لي واش رايكم فيها البنات، هذه ثاني تعجبني بزاف. قلت دوكا كي ندير له ال chambre تاعو نحطها له في المكتب تاعو كامل، ان شاء الله ربي يقدرنا ونكملوا بركة البنات. المهم كانوا هذو هما الحويجات تاعي اللي كنت شريتهم. دوكا شوفوا راح نجيب الكارطون هذا، شوفوا الكارطون هذا ما على باليش تاعه، والله ماني عارفه، ولم فيه كامل هذا service، لم فيه لماعن اللي يدخل فيه اللمو، فهمتوا البنات، هكذا باش ما يقعدوش يطايشوا لي، ونديرهم كامل في البلاكار. شوفوا لي البنات لهنا هذا ال côté مانيش عارفه واش ندير له، ندير له باب تاع رايه والله ما على بالي يا البنات، parce que شوفوا هذا الالومنيوم انا راح نعاودو parce que ما عجبنيش هذا البنات. المهم ال côté هذا قاعد فرغان اني بين وبين، parce que من بعد ندير الطابونه، قلت بالك ندير لهنا الطابونه والله نقسمو بالرخامه. شوفوا اني عاودت الماعن تاعي لميتهم كامل ودرتهم في الكراطنه البنات كما راكم تشوفوا. l'essentiel فرست الحالة، هذا البيدون تاع الفرينة ديما هنايا. الماعن تاعي هذو كامل اللي راني شريتهم جدد، وفيهم ثاني القدم. l'essentiel اللي راهم في الكراطن في الساشيات جدد البنات، حطيتهم في ال côté هذا تما ديما نحط فيه لهنا مقابل ال cuisinière لهنا. شوفوا البنات اني مازالت ما سيقتش، l'essentiel اني نعت لكم هكذا برك. الدواوات راني نمشي كيما هذيك الفارة البنات، نمشي وندوخ شوية، نمشي وندوخ شوية. راني شوفوا البنات ال vice اللي فيا انا واش هو، نشري دواء ما ناكلوش، والله ما ناكلو غير هذوك اليومين، قيس ما نتنحى لي الدوخه وقيس ما نوض على رجليا ومن بعد نرمي الدواء. l'essentiel بصحة ال pharmacien. وروحوا لهنا حبيباتي نوريكم لهنا كيف فرزتها. اني مازلت اني راح نمسحها من برا وكامل. l'essentiel انا مسحتها من داخل برك البنات، اني مسحتها كامل من داخل. وها من معناتي كاين اللي مديرتهم في هذو المنظمات كما راكم تشوفوا، وكاين يا حبيباتي اللي في الكراطن تاعهم. l'essentiel والله البنات باش نقول لكم راهي كارثة وصاي ماعن برك. ال hachoir هذا كي نجي نحوس عليه كي نعود ندير في الكاطو والله ما نلقاه، parce que هذاك دايرته spécial لل gâteau. ها وين راه، وين حطيته الفوق لهنا. شوفوا واش كاين، كاين les verrines، كاين les thermos، كاين les services، كاين واش نقول لكم حبيباتي البانيناس، كاين الحوايج تاعي تاع الكاطو، كاين les porte-gâteaux، كاين هذو البيض الزوج، كاين هذا اللي شريته جديد، كاين هذو اللي نحط فيهم المقروط. واش نقول لكم يعني كارثة ماعن برك غير لماعن. وال côté الفوقاني خلاص كالعادة او لعبه تشوفوا قش، هذاك كل قش يا البنات اني حاطه فيه غير القش وصاي. قش قش البنات، يعني ملابس ماهمش زعما ماعن وكامل. يعني الحاجة كي نشريها جديدة وكامل نطيشها لهيت الفوق، فهمتوا؟ كي نسحقها راني نجبدها. المهم واش نقول لكم البنات، اللوطه تاع الام تاعي هي اللي مديره فيها حوايجها، القجوره رانا مخلطينهم، يعني مديرين فيهم بزاف صوالح. l'essentiel البنات قولوا لي اشفاو على هذا اللون مليح parce que راح نبدلو، اشفاو على الالومنيوم هذا وتمتعوا به parce que يا حبيبتي رايحة نحيه نهائيا خلاص، فهمتوا البنات؟ بربي ان شاء الله من ديسمبر راح نرجعها في الحطب البنات، لانه شوفوا راشي ماهوش مليح اللي يدير الالومنيوم، غلطه غلطه غلطه. شوفي اللي عندها بنيان وراح تبني، نقول لك حبيبتي ما ديريش الالومنيوم parce que ماهوش مليح نهائيا، ماهوش مليح، ماهوش من هذاك الحاجة اللي زعما solide وما يكذب عليك الكذب، malgré خسرت فيهم 12 مليون. بصح واش نقول لكم، لا علاقة. روحوا تشوفوا القجوره، شوفوا القجوره، هادو قجوره انا مازلت ما مسحتش، اي حالتها حاله الكوزينة parce que عندي بزاف ما دخلتش ليها، parce que مانيش نطيب فيها على بالكم الماصو كامل. اليوم الجمعة راني دخلت ليها قلت ننظفها شوية ونفرز اموراتي شوية. المهم كيما قلت لكم البنات، اللي راح يدير الالومنيوم ما يديرش، ما يديرش، انا نقولها لكم. هنا l'évier تاعي واش نقول لكم، شريته كامل وحشيت له البلاصة تاعو كامل وركبته، بصح شوفوا الحاجة اللي ما درتهاش، ما ركبناش، مازلنا ما ركبناش، والعين ما جددت ما شريتهاش. هذا مكان، هذه هي اللي نقدر نقولها لكم. الالومنيوم بالكم منه ما ديروهش. يعني شوفوا انا اللون هذا كان عاجبني وكنت ساخفه عليه وحابة نديرو، ودرت يعني ال thème اللي راني حابته سواء في البلاكار الكبيرة ولا لهنايا، يعني الله يبارك درت الشيء اللي حابته. mais واش نقول لكم حبيباتي، هي الوسع واسعة الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، كبرناها على قد ما نقدروا قيس ما نقدروا. وراني شوفوني مخلطتها، دايرة فيها ال machine à laver لهنا، ودايره لهنا كما راكم تشوفوا هذه الخزانة تاعي البنات اللي نحط فيها حوايجي كامل كامل كامل، les moules كامل، هام les moules كامل تاع les gâteaux تاعي من لهنا، يعني كارثة وصاي. هذه قلت ان شاء الله كي نخدم الحوش نخرجها برا في الحوش، يعني راهي شوفوا واش نقول لكم، غير les moules كامل لهنا. دايرة الطابونه هذيك الصغيطوطه مع القرعة تاع الغاز، وهذا واش كان البنات من الباب هذاك يدي للحوش. دايرة هذه الطابله تاع البلاستيك، ان شاء الله وكلش راح يتبدل ما يبقاش على حاله. اعطيوني رايكم، اعطيوني رايكم، يستع يعني الله يبارك واسعة، قلت لكم بسم الله ما شاء الله. بصح خدعني في البلاكارات هذو، من غير خدعني. انا كنت على اساس راح ندير زيد ندير les éléments كامل، وليت حبست ça y est. الصوارد هذوك تاع les éléments راح نعاودهم البنات، راح نديرهم في الحطب ان شاء الله، راح نعاود يعني خدمة بسم الله ما شاء الله، ان شاء الله برك ان شاء الله يا رب العالمين. parce que شوفوا نقول لكم البنات زي ما راح نديرها، شفتوا تاع ساره الشاويه، ساره الشاويه يم دارتها البنات في ال bois hêtre، normalement راح ندير كيفها هكذا كاع، بصح راح نبدل، يعني راح نحوس على اللون تاعها والحطب تاعها اللي خدمت به، بصح انا راح نعاود نقلبها كيما راهي. لهنا قجوره، لهنا كيما راهم يقعدوا بيبان، هنا بيبان، هنا ثاني كيف كيف بيبان. même ال placard هذه تقعد كيما راهي هكذا، تتبدل برك، يعني يقعدوا لهنا زوج بيبان فوق وزوج بيبان في الوسط وزوج بيبان منا. والقجوره هذو البنات الخمسة اللي واحد ما وقد خوه، l'essentiel تقول ما هو ما قرا ما والو، ما عرف كيف يدير يخدم لي جاره الالومنيوم. المهم البنات كيما قلت لكم ان شاء الله دوكا نعاودها كامل. دوكا شوفوا راح نكب الميمان، قبل ما نكب الميمان استغفر الله نمسحهم، ندير لهم كامل رغبة ونعاود نمسحهم parce que راهم مسبكين يا حناني يا دلالي، قدي عندي ما دخلتش لهنا. ايه ملي جا الماصو شو نقول لكم، ها اكتبي اسمك. شفتوا الغباره البنات كي عاد يحش في ال dalle de sol وكامل يحش منا يدخلوا لهنا، parce que الكوزينة تاعي ما عندهاش باب. المهم نمسحها كامل، نرغونها، ندير لها ترغوينه يا البنات، واش نقول لكم، نقلبها تللش دير هكذا، ومن بعد نكب الميمان نسيق ونخرج على برا. هيا دوك نبداو مع بعضنا. وهنا شوفوا حبيباتي نبداها لكم اول حاجة بالحلوه تاع الفاكهة. كما راكم تشوفوا بزاف كنتوا طلبتوا مني الوصفة، mais لا غالب كنت صورتها وكامل تكسر لي تليفون البنات. هذا مكان ان شاء الله نشري شوية تاع اللوز ونعاودها معكم ونشوفوا لي الله يبارك قعدت على حالها، malgré عندها شهرين يا البنات، parce que انا كنت حاطتها في الفريشيدير غا من تحت برك، كانت قعدت لي غا هذه العلبة يا البنات كما راكم تشوفوا فيها، ها هي قدامكم كما راكم تشوفوا. ولا هنا ارواحوا تشوفوا لي كعيكعات، malgré قلت لكم عندهم شهرين، mais شوفوا البنات يعني مش هذاك اللي يبس يبس يبس، يعني انك ما نعرفوا الكاطو يبس، mais مش كيما هذاك اللي يبس بزاف. شوفوا الله يبارك، يعني باش تعرفوا باللي صدق والمصداقيه في كامل كامل وصفاتي الحمد لله. الطريه هذيك تجيكم تهبل تهبل. شوفوا الله يبارك، ها هاي كلش على قدامكم. ايا ومن بعد ما درت هذاك التنظيف وكامل وريقلت هذوك المعنيات كامل كامل، ايا حبيت ندير شوية تاع الفوشار. بزاف قالوا لي شاركي معنا الوصفة. شوفوا البنات انا ندير ال quantité par exemple اللي عندي، mais نتوما تجيبوا لهنا كاسرونه تكون شوية واسعة البنات. درت لهنا هذه ال quantité كيما راكم تشوفوا قيس 10000 برك البنات. اني كل مرة نشري شوية ب10,000. المضاري الاب تاعي يشري لي بالكيلو. حطيت شوية تاع الملح حاشا عينيكم، وحطيت كمية مليحة تاع الزيت كما راكم تشوفوا، ونخلط مليح ونحطها فوق النار. تكون النار زايدة، هي تبدا تفقع وانا نقص النار ونخليها تطرطق كامل كامل في عقلها، يخرج لكم واحد الفوشار يهبل يهبل. شوفوا اي العشوه البنات، هذا الفيديو درته في 7 جويلية كما راكم تشوفوا على 5:44، parce que انا الخدمة تاعي تجيني كامل كامل العشوه. l'essentiel حطيتها لهنا، هي تبدا هكذا البنات تتفقع وانا نقص لها للنار. شوفوا انا مضاري نديرو بالسكر، نديرو بالملح كيما نحب، نديرو بالالوان. قولوا لي اذا كم حابين برك نشارك معكم الوصفة، وكيما تقدروا ديروه مشروع يا البنات. تشري غير ب10,000 واش نقول لك، وتبيعيه خيرات ربي، يعني هكذا ديريه لوليداتك والله يكونوا هكذا تاع 13 عام 14 عام وتعطيه يبيع، وهاكي ديري في التجارة تاعك غير من دارك يا حبيبتي. حنا للامانة درناه بانوكلو، انا واحدة من الناس اعوذ بالله من كلمة انا درته باش نتفرج الفيلم تاعي. المهم شوفوا البنات نخليه حتى كامل يطرطق لي كيما راكم تشوفوا فيه، النار نولي نقص لها. ومضاري ديما نديرو بال flan يا البنات، كي يكون عندي ال flan يجي يهبل يهبل، يعني اللي ما ينجحش معاه هذه هي الطريقة الاصلية اللي نديرها يا حبيباتي. نخلط كلش في بعضه ونزيد للنار نحطه، ومن بعد نقص اكيد للنار تاعو ونخليه باش يتفقع كامل، حاجة ما تتحرك فيه، ويجي يهبل يهبل وبنين بنين، يستاهل افهمكم. وروحوا تشوفوا النتيجة يا حبيباتي كيفاش يخرج يهبل. شوفوا لهنا بعد ما يفقع لي، شوفوا بسم الله ما شاء الله، نخليه كامل يا البنات حتى يحبس يولي ما يطرطقش، ومن بعد نحي. وشوفوا لي الله يبارك ال quantité اللي عطاها لي، ها هي قيس تاع 10,000 يا البنات. شوفوا بسم الله ما شاء الله، تقدري ديري في les sachets هذوك تاع 2000 فرنك وتبيعيهم، يبيعوا في les sachets ب5000، يعني مشروع بزاف ناجح. وهنا لحقنا نهاية الفيديو، دمتم في رعاية الله وحفظه.